ولدي يخدم، كان يخدم وانتهم وصاحبه هرب، خاف هرب. كي جينا نحاولوا معاه هالراح للدار، يجي قبل روحك، يجي ما تخافش، بدا الحاكم ماشي جاي علينا، ما عادش عاد طلبان يطلبني قليل، ما عادش يطلبني كيف قبل كيف نهارات الدوار. انا حبيته باش يروح للدار، نحبه يقبل روحه، يقبل روحه باش ما يضيعش، باش ما يتورطش اكثر، باش ما يمشيش اكثر، ما يكون هارب بركي يولي. قيمة تو قال لي، كي كلمني عنده توجيه 3 شهور، واللي كلمني وقص اللي شدوني هنايا، قال لي يا ماما راني بريء قدام ربي من دمه، راني هامل هكاك، خاطر لا مش يصدقوني لا مش يؤمنوني، كنقول لهم كلمة يصدقوها ويصدقونيش، راني هارب، اما راني اللي مات وراني بريء من دمهم قدام ربي، ما يهمنيش اللي يصدق ولا ما يصدقش، اما انا قدام ربي راني بريء منه، راني بريء من دم، راني هامل هكاك، ما باش قتلت ولا مسيت ولا عملت حاجه، راني ما عملتش، راني بريء من دمهم قدام ربي، ونقول لهم خاتمه ونقول لهم راني بريء، ما يصدقونيش ما يصدقونيش. قال راني هامل هكاك للموت، مو باش نقبل روحي للعذاب، لا خليني نموت على روحي. قلت له ما عادش تكلمني، تو عنده معي ماشيين جايين، ما يفوتوش جمعه جمعتين ويجوا. هزوا الطفل الاول، معناتها بعثوا له استدعاء قابل، بعد المرة اللي فاتت بعد زادوا هجوا، هزوا خوهم المريض. المرة الأولى ما ضربوش، هزوا معي دواء الحق بتاع ربي، هزوا معي الدواء وهزوا معي البطاقة نتاعو. ثم يعرفوا قال لهم راهو مريض بالعقلية ذا، راهو يعني كل مرة وش يعرف، جو هزوا ليه دواء وهزوا ليه البطاقة نتاعو. المرة الثانية كي جو الشرطة ما هزوش ليه دواء، هزوه طول القرجاني ضربوه، دانوه بالكاوتش والماء، قال لي نحو لي حوايج، حكموني بالكاوتش وانا لاسك في الحيط هكا، وما ترمش عينيك، يزم عينيك ما تترمش، ما تطبصش راسك، خلي الكاوتش وجي في وجهك. قالك لي يغشموا فيه بالماء في الشتاء، في اول الشتاء يصمتوا فيه بالماء كاكا بارد، قال لي بيت مش نموت بالبروده. زادوا عاودوا هزوا، قال عاودوا تو هزوا لا يطفل، كل جمعة ثم، كل جمعة يفرق، كل جمعة ينفض الدنيا الكل، لاقينها هزين، لا فرطابل، هزوا الطبليت من نيد الطفل، مش يفرق، بيت مش يموت، ما الفجعة هذيك. هذا طفل صغير. صغير يقرأ. صغير نحوها له من يديه، هزوا كلينا الفرطابل نتاعي. قال لي باش ما عادش تطلبي. هادي مش نطلب فيا. قعدوا هام يمشوا ويجوا، هام يمشوا ويجوا، هام يمشوا ويجوا، كل ليل التفركيت الدار يقلبوها وراسها كاع، كل يفرتوا هيك، جو في الليل، جو في النهار، جو في العشية، هزوا الفرطبلات وجو هزوهم في العشية، ضرب عن تاع العشية، جو فركتوا، قلبوا البناك، قلبوا كل شيء. عندي فريد مسايس هزوه، سلسلة هزوه. خي انت جيت تلوج على عبد وتلوج حوايج تيف. قول لي اقعد على ركابك وهز يديك الفوق، اما هز يديك الفوق اقعد واقف ولا اقعد على ركابك. اولادي خلنا نلبس الشلاي وساعة ساعة يهزوني يدوني للكاميون. قول لي اولادي خلنا نلبس الشلاي، امشي امشي امشي. اولادي لو حجر وضل قزيز وضل، لا امشي امشي حافيه. بعد يهزوك المركز. بعد هذو المركز زاد لي شكرت سميد وشي هذي، قلت له شكرت سميد تاع مش طيب بها الخبز. قال لي لا مده للرهاب. هو دي ما لقيتش ما ناكل غير مش نهزها للرهاب، ما لقيتش باش ناكل غير مش نهزها للرهاب. وليت بطلت بعد ناخذ في السميد، وليت ناخذ في الخبز. هاكم يا سيدي الخبز والطاهره. يجي يا سيدي خلينا ما عندناش نهزوا السمين. فما امراه كبيره سقيها مريضه فيها صفرة، قالوا لها تهزي في الكسي لولدك، وجونا للدار وهز لها الكسي من الدار، قول لها هذا راهو المحجوز اللي شدناه عندك. جايبين كسكسي محمص، قالوا لي نتاعك، قالوا لي مش نتاعك، وشداني المحاسن هكا مديتيه لولدك. خنا عرفتوا وين، كان عرفتوا وين، خليته يسلم روحه.
لا جا في داي ما عادش نسايب ويضيع. خلو كان جاي يجيني في داي ما نسايبوش يضيع. خاطر راهو ماشي يضيع. بت ليله في الكيف. في المركز تاع الكيف. وليله هنا في العوين. زادوني للمحك من تاع الكيف قال لي سايب. كي طلب هنا العوينه قال لي لا ابعثينا لهنا. بعثوني لهنا بت كيف كيف ليله لهنا اليوم تغدوه. قال لي امشي روحي في الليل. وين نروح انا ما نعرف شدني مع من العوين معنا وقت يا شيخ نهري 9 نتاع الليل العشر خرجوك قالوا لك لا ما خرجونيش في 9 وتخاف الليل ما خرجونيش. قال لي بري عندك شكون تطلبي اللي يجي يهز. قلت له ما عندي حد ما نعرف شدني ما نجمش نمشي للمحطه ما نجمش. بت ثم وليدات يرحم والديهم وليدات صغار ثم كان يرحم والديهم لازم كبتهم للجنة. عملوا معي عملوا معي كان مليح عبارة ولادي غطوني يفرشوني يرحم والدي. الصباح كي جا جوك اللي يخدموا قال لي صحي قال لي خل صح ويمشي خرجها لبرا قدام الباب وخليها هذا بالراس تتحمل مسؤوليتها. اخي انا ولدي حرشته انا حبيت هكا ولدي مش عملت مشيت له محطة تاع الكار وقعدت انا بكاكو بنت الحلال جت بناي اذا بكنا يا ابن امي يمتي وش بي قلت لها راهم طلعوني انا ما عرفتش الدنيا ما عرفتش وين نولي. قلت لها يا طم نركبك هنا وين تسكن بنتي قلت لها راهي تسكن في جبل لحم. نايم ولادي وش ذنبك؟ قالوا لا انت تجيب تخلص على ولدك. قلت لهم اخ ما يسالش يا سيدي كي قلت لك هكا نخلص على ولدي وهم انا لن ندريش عليه لا ميت ولا حي. خلص وساعات تجي لا جانا حراس الصباح راهو جينا شرطه في العشيه لا جاتنا شرطه في الصباح راهو جينا حراس في العشيه وكل ما يجوا هزوا منا واحد. والله مره المطر تصب وباركين في الحوش الناس عيله كامله والمطر تصب علينا وزوز واقفين واحد وراك واحد قدامك بالسلاح.